بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم. النهارده حلقه جميله جدا وبتحمل خبر وبشرى كبيره جدا لاخوتنا اللي عندهم العمى الوراثي من نوع معين ومرض معين. هنشوف في الحلقه دي علاج العلاج بالجينات، وازاي بعض الناس الباحثين اللي في جامعه بنسلفانيا وجامعه فلوريدا ومستشفيات الطب وطب العيون في جامعه بنسلفانيا يعني بمجهود خارق جدا طلعوا دواء عباره عن جينات بتعالج المرض الوراثي ده. ايه حكايه العلاج بالجينات؟ بعض الناس بيولدوا بخلل في احد الجينات، فمثلا موضوع العمى الوراثي بيبقى فيه جين معين زي في الحاله بتاعتنا ديت، الجين اللي انا هذكره كمان شويه. الجين ده بيولدوا اما من غير الجين ده او بيولدوا بجين صوره من الجين ده مش شغاله، فبالتالي بتبقى الشبكية عندهم سليمة ولكن ليست لها القدرة على تحويل الضوء. الإشارات الضوئية اللي بتدخل العين دي ما بقلهاش قدرة على تحويلها إلى إشارات عصبية كيميائية عصبية عشان تروح للمخ ويقدر يترجمها ويشوف بيها. الناس ديت مع الولادة يمكن وهم في سن صغير جدا ما بيشوفوش، ويبدأ الأهل يلاحظوا إن الطفل مش طبيعي، فيروحوا بقى بسلسلة طويلة جدا من يعني التشخيصات والذهاب إلى أطباء العيون لغاية ما يعرفوا ان الطفل ده عنده عمى وراثي وبيعيش بهذا المرض على طول. المرض ده بيؤدي الى ان المريض يعني اقصى في احسن الاشياء يدرك الليل من النهار، بس يعني يعرف ان هو النهار ولا يعرف، ما بيشوفش بالليل تماما، ما بيشوفش بالنهار خالص غير حاجات دواشة بسيطة جدا يعني. طبعا الجماعة بتوع الجين ثيرابي دول بدأوا بهذا المرض لانه قالوا ان هو ده الاكثر شيوعا بين امراض العمى الوراثي، ولكن هم شغالين بقى نجحت العمليه بتاعتهم دي ونجحت الدواء بتاعهم ده، وشغالين بقى على جميع انواع العمى الوراثي، بيبداوا ان هم ياخدوهم ويجربوا عليهم. حكايتنا النهارده جميله جدا. هم طلعوا دواء عباره عن الجين السليم، الجين الصحيح، تمام. الدواء ده هكتب لك اسمه كمان شويه على الشاشه، وطبعا انا هحط بقى البحث، في بحثين معمولين ومنشورين في كبرى المجلات العلميه ولسه منشورين حالا، من ضمنهم مجله نيتشر ميديسن ومجله اسمها اي ساينس، حاجات يعني مجلات ضخمه والموضوع عامل يعني ضجه اعلاميه، ويعني متكلمين عنه جماعه في امريكا بدرجه كبيره جدا، لان طبعا موضوع مهم جدا. يعني ان انت تعالج مرض وراثي دي حاجه يعني لا فوق الخيال. ايه الحكايه بقى؟ يعني ايه تفصيل الحكايه؟ يجي بقى هنا طبعا يعني انا مش متخصص في الامراض العيون، ولذلك انا ساقرا بعض الاجزاء من ملخص البحث بتاعهم اللي انا برضه هحطه لك في الوصف، صندوق الوصف مع اللينك بتاع الناس دي، بحيث ان لو حد عاوز يتواصل معاهم ويكون من ضمن المرضى اللي هم يبداوا عليهم العلاج او يعني يكملوا عليهم العلاج او يشوفوا يعني التعامل معاهم ايه، هيقدر يلاقي البحث دوت. ممكن تاخد الابحاث دي وتوريها لدكتور العيون بتاعك وتقول له ايه الكلام ده، وهل نقدر نتواصل مع الناس دي ازاي، ونقدر ايه بس الاول لازم تكون انت متشخص انك انت عندك النوع ده من المرض الوراثي. الجين بقى عندنا الجين اللي هو فيه خلل ده له رمز هكتبه لك هنا على الشاشه اسمه GUC2D. GUC2D الجين ده بيبقى الناس ديت مولوده من غير الجين ده او بصوره غير صحيحه من الجين ده. هم بقى عاملين الجين ده في صوره دواء، الجين السليم بتاعه في صوره دواء، وبيحقنوه جوه العين. يعني بياخدوا كده حقنه صغيره، طبعا دكاتره العيون متعودين يعني يحقنوا حاجات جوه العين، بيدخل بالسرنجه يحقن جوه العين الحقنه ديت في خلال شهر بتخش الخلايا، الماده اللي فيها بتدخل الخلايا وتخش على الكروموسوم ويتحط الجين السليم مكان الجين اللي هو فيه ديفكت ده، ويبدأ ينتج البروتين السليم اللي بيعمل عملية توصيل بقى، عملية معالجة الضوء اللي داخل العين وتحويله إلى إشارة إلكتروكيماوية أو إشارة كهروعصبية يعني تقدر تروح للمخ ويقدر المخ يقراها. الجميل في كده إن هم لقوا إن شبكية العين عند إخواتنا اللي فاقدين البصر من النوع ده ولا المرض ده لسه سليمة، شغاله تماما، حتى وهم سنهم كبير شغاله كويس. المساله بس ان البروتين ده اللي بينتجه الجين ده مفقود وبيعوضوا الدواء ده.
العلماء دول على رأسهم واحد اسمه سامويل جي جاكوبسون، وده أستاذ كبير في طب العيون في جامعة بنسلفانيا. قال إن الدواء بتاعنا لم نرى له أعراض جانبية شديدة على المرضى اللي جربناها عليهم، والعملية بتاع التجربة الأولانية على المرضى عد بسلام وجاب نتائج كويسة جدا. المرض ده اسمه مرض ليبر الخلقي، او اسمه ليبر كونجينيتال اموروزز او LCA. هم اختاروا بدأوا بالمرض ده لان قالوا ان هو الموست كومن او الشائع اكثر، المرض الاكثر شيوعا بين انواع العمى الوراثي اللي موجوده عند البشر. فطبعا اما تعالج تبدأ بالمرض الاكثر شيوعا، لكن قالوا ان احنا سنستمر وسنمسك كل الامراض اللي فيها خلل في الجينات في موضوع الابصار ده، هنطلع لها ادويه. وعملوا شركه، عملوا الدواء ده وعملوا بيه شركه وبداوا ينتجوه والكلام ده. النقص الجين اللي هو GUCY2D ده اللي بتستخدمه الخلايا المخروطيه ديت الكون سيلز، والخلايا اللي هي العصويه دي الرود سيلز بتستخدم الناتج من بتاع الجين بتاعه الانزيم اللي طالع منه في تحويل الضوء قلنا لاشاره كهرومغناطيسيه او كهروكيماويه تطلع الى المخ. نقص الانزيم ده بيوقف الموضوع ده والاشاره ما توصلش الى المخ والكلام ده. فبيقول ان حتى في البالغين اللي عاشوا لعقود مع الحالة بتاعت حالة ليبر دي غالبا ما تظل العديد من خلايا الشبكية بتاعتهم المستشعرة للضوء بتفضل حية وبتفضل سليمة على الرغم من ضعفها الوظيفي، لكن بتفضل شغالة وبتفضل سليمة. لو احنا دخلنا الجين ده السليم ده ممكن ترجع الامور تمشي على طبيعتها. سنة 2019 وبدأوا العلاجات دي في 2019، لكن لسه ناشرينها امبارح او اول امبارح. سنة 2019 بدأ فريق البحث بتاع جاكوبسون ده والباحث المشارك اللي معاه الرئيسي اسمه ارتور سيدسيان، دول ده برضو حصل على دكتوراه في العيون من كلية برلمان في امريكا. بدأوا اول تجربة اكلينيكية سريرية على العلاج الجيني ده. بيجيبوا الجين السليم ويحطوه في حاجة كده فيكتور اسمه حامل ويحقنوه جوه العين. الفيكتور ده بياخده يدخله جوه الخلايا ويفتح ويروح مطلع الجين ده، والجين ده بعد كده يبدأ ينتج لنا الانزيم اللي ناقص عند الاخوة دول. طيب عملوا ايه بقى؟ مبدئيا الشغل ده عملوه في عين واحدة من المرضى دول. هم جابوا المرضى دول قال لك احنا برضو لسه مش عارفين نتائج ايه اللي هيحصل، فاحنا هنبدأ بجرعة قليلة من الدواء، لربما يكون في اعراض جانبية ما نبقاش عملية ضرنا الناس دي. تاني حاجة ان احنا هنشتغل على عين واحدة بس لكل مريض، مش هنحقن له في عينيه الاتنين، هنحقن في عين واحدة من كل مريض من دول. وهنبدأ نتابع بقى المرضى دول، نديهم حقنة كل 3 أشهر ونتابع التحسن في الرؤية بتاعتهم. ايه اللي حصل بقى؟ هم جابوا بدأوا ب3 مرضى عندهم المرض الوراثي ده. ايه اللي حصل بقى؟ المريض الاولاني حصل على زيادة كبيرة في حساسية الضوء في الخلايا العصوية اللي هي الرود سيل، زادت احساسها بالضوء كبير جدا، وهي بتحس بالضوء اكتر من الخلايا المخروطية دي، وهي المسؤولة بشكل رئيسي عن الإضاءة المنخفضة أو الرؤية الليلية. فدي اتحسنت عندهم الرؤية الليلية كويس جدا. المريض او عند المريض ده. المريض الثاني حصل عنده زيادة اقل ولكن كانت مستدامة في حساسية الضوء في الخلايا العصوية. تمام. ودي الكلام ده بدأ بعد 2 شهر من العلاج بالجينات. طبعا الموضوع بياخد بعد الحقن وقت شوية على بال ما الجين يبدأ يشتغل ويطلع الانزيم اللي ناقص ويشغل الدنيا. المريض الثالث بقى الخلايا العصوية دي عنده ما حصلش تحسن فيها، لكن ايه بقى؟ اظهر تحسن ملحوظ في حدة البصر خلال فترة المتابعة اللي استمرت 9 أشهر، وهو تحسن ربطوه بوظيفة افضل في الخلايا المخروطية مش في الخلايا العصوية. باختصار ال3 المرضى اللي اخذوا هذا الدواء
حصل تحسن في الرؤيه عندهم، سواء بقى التحسن ده في المخروطيه او في العصويه، يعني في انواع الخلايا الضوئيه، لان واحده بتشوف كويس بالنهار واحده تشوف كويس بالليل، بس حصل تحسن عموما، والتحسن ده استمر لفتره طويله جدا. يعني هم تابعوهم لفتره من 2019، ادي دلوقتي 2021 قبل ما ينشروا الكلام ده قعدوا اكتر من سنه متابعين الناس دي، والناس دي لسه نظرها سليم وبتشوف احسن بكتير جدا. وفي فيديو انا هحطه لك هنا عندي بحيث انك انت تشوف يعني ان الشخص، واحد شخص منهم قبل العلاج كان مستوى، وطبعا هم مخبيين صورته يعني وشه والكلام ده، قبل العلاج كان الحركه بتاعته ازاي بيشوف الاشياء يعني، وبعد العلاج قد ايه الرؤيه عنده تحسنت وبدا يتحرك ويشوف الكلام ده. فالفيديو ده هتلاقيه شغال يعني واحنا بنتكلم على الموضوع ده. يعني الموضوع يعني جميل جدا. واسم الدواء ده انا هحطه عندك على الفيديو، هحط بقى زي ما قلت لكم، هحط البحثين اللي اتنشروا في شهر 4 ده وفي اوائل شهر 5 وفي في يا رب في 21/5 يعني في 19/5 حاجه زي كده، لسه منشور، انا لسه شايفه يعني امبارح ولا اول امبارح. هحط لك البحثين دول وهحط لك ملخص العربي لكل النتائج اللي هو الكلام ده، كل ده في صندوق الوصف، في كده سهم يعني بتتك عليه بيفتح لك صندوق الوصف، هتلاقي فيه الابحاث دي، هتلاقي فيه الملخص بالعربي كبير يعني، تقراه كله وتبدا انت ممكن بقى تتصل بدكتور العيون بتاعك وتشرح له الحكايه وتعرف انت هل انت من المرض انه النوع ده اللي ناقصه الجين ده مرض ليبر ده، وتبدا انت ممكن تتواصل مع الناس ديت او الدكتور بتاعك يتواصل معاهم، ونشوف ازاي الحقن دي تقدر توصل لك مكانك. وطبعا انا عارف ان الحكايه دي هتبقى مكلفه جدا، ولكن يعني هي كل شيء بيبدا مكلف في الاول، لكن بعد ما يستمر انتاجه بتبدا الامور تبقى يعني في حدود امكانيات فئاتها. فمع الصبر يعني الناس اللي صبرت كتير فعندها يعني تقدر تصبر اكتر شويه، وربنا يعني طالما بدانا ان احنا يبقى في امل في علاج يبقى هنكمل. دي حاجة. تاني حاجة الدكاترة دول قالوا ايه بقى؟ قالوا ان احنا بدأنا بالمرض الاشهر، احنا في بقية العمى الوراثي ده قدامنا لسه، يعني هنمسكهم كلهم واحد واحد ونبدأ كل واحد نطلع له الدواء الخاص بالجين اللي ناقص عنده. ده كان يعني الخبر الجميل الجديد عندنا على موضوع الرؤية والإبصار. دمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.